السلام عليكم. شحال هادي ما صورت شي فيديو، زعما ما صورت فيديو هكا كنهضر فيه. كنت شويه ما مسالياش هاد الايامات مؤخرا، هاد الشهور الاخرى، وما صورتش بزاف، ولكن شكرا للناس اللي تزادوا جداد، وشكرا للناس اللي كيخليو لي دي كومونتير. شفت بزاف ديال الناس كيطلبوا كيسولوا على فماشي بزاف ديال الناس، زيد فيه واحد شويه خليني نحس براسي زعما راه انا عندي لي بزاف ديال لي زابوني. اون توكا بزاف ديال الناس بغيتش ندوز هاد بزاف ديال الناس بغيت نكذب على راسي شويه. شفت الناس كيسولوا على ليميغراسيون لكندا، وباللي باغيين معلومات اكثر. بصراحه انا ما كنت فاش درت لا فيديو ديال على كندا ما كنتش درتها زعما على اساس غادي تكون مهمه، ولا زعما غيكون عندها اقبال، حيت بالنسبه ليا كاينين بزاف ديال لي فيديو في يوتيوب، كاينين بزاف ديال لي فيديو اللي كيدويو على الهجره وعلى لا بروسيدور. دونك قلت راه ما كاينلاش، ولكن ماشي مشكل زعما نشرح افيك بليزير. نشرح زعما نعطي معلومات اكثر على لا بروسيدور دو مومون كو كاينين الناس اللي كي سون انتريسي، واخا تكون غير اون بيرسون وحده، راه بيان سور جو لو فري افيك بليزير. غير زعما بور بريسيزي، غادي ندوي سورتو على لونطري اكسبريس، الدخول السريع، حيت هو اللي عندي فيه اكسبيريونس وهو اللي كنعرف ليه. و زعما كاينين دوطخ سيستيم ولا انظمه وحدين اخرين اللي ما عنديش فيهم تجربه. باغ كونطخ الا زعما كنتو انتريسي نقدر نقلب ونجمع المعلومات، باسكو توت فاسون كلشي كاين في لو سيت ديال الهجره ديال كندا، فريمون كلشي كاين، غير هو بقاو تما لي زانفورماسيون كثار، وكل نظام عنده الشروط ديالو. نقدر نفهم باللي الناس غتجيهم صعيبه انهم يبقاو يدخلوا زعما لو سيت ديال الهجره ويقلبوا على المعلومه، يعني غتلف، فهمتي؟ صعيب، لان سي فريمون ان سيت اللي فيه واحد لا ماس ديال لانفورماسيون. الا كان الواحد ما عارفش، ما عنده حتى شي فكره كاع على كيفاش كتتم الهجره ولا النظام ديال الهجره، غتجيه صعيبه انه يلقى لانفورماسيون اللي كيقلب عليها، ولا يعرف اصلا علاش هو تيقلب. دونك جيزي كو انا غادي ندوي على لونطري اكسبريس، الدخول السريع. في لا فيديو اللي كنت درت قبل، اللي قلت شرحت فيها كيفاش انا جيت، كنت عطيت دو مانيير جلوبال ولا بصفه عامه، دويت على اشنو هما الشروط اللي كاينين، و ما عطيتش زعما بزاف ديال التفاصيل، مي زعما غير عطيت شنو هما لي كريتير اللي وزاره الهجره كتعتمد عليهم pour sélectionner la personne ou le profil في l'entrée express, déjà pour avoir un profil في le bassin de l'entrée express. Alors نعاود من الاول. l'entrée express او الدخول السريع هي نورمالمون واحد النظام اللي دايره كندا الناس اللي عندهم واحد كتوفر فيهم واحد الشروط. انا في الدخول السريع كنت درت على حساب لي skilled immigrants، يعني ولا لي travailleurs qualifiés، يعني الناس اللي عندهم تجربه مهنيه اللي كندا كتقلب عليها او اللي محتاجاها كندا. داكوغ، حيتاش ماشي اي بروفيل ولا اي مهنه كندا تقدر تقبلها في الدخول السريع، لان كاينين مهن ما مقبولينش في الدخول السريع في لونطري اكسبريس، ولكن مقبولين في انظمه وحدين اخرين. الدخول السريع لانه واحد بحال قلتي ils sont plus sélectifs، فهم زعما بحال plus sélectifs en termes de d'expérience professionnelle, maîtrise de langue, voilà, niveau de langue، فهمتي؟ تيكونوا plus sélectifs، عندهم شروط اللي هي اكثر متشدده اكثر.
دونك هما تيطلبوا بعدا هذيك ليكسبيريونس بروفيسيونيل. خص اولا هذيك ليكسبيريونس بروفيسيونيل ديالك اللي عندك مثلا في المغرب تكون كندا محتاجاها، لان الا ما كانتش ليكسبيريونس بروفيسيونيل تقدر زعما ما كانتش عندك في لي كاتيجوري اللي هما محتاجينك سي ان فاكتور اليميناتوار، يعني تقدر تاليميني لا كانديداتور ديالك. يعني صافي الا كنتي مثلا عندك اون اكسبيريونس بحال مثلا في سونتر دابيل سي لا كاتيجوري سي، وهاد لا كاتيجوري سي ما مقبولاش في لونطري اكسبريس. اللي مقبول هي لا كاتيجوري 0، لا كاتيجوري A ولا كاتيجوري B. كيفاش غادي تعرف نتايا اش من كاتيجوري؟ لو سيت عاوتاني ديال الهجرة ديال كندا دايرين فيه لانفورماسيون، دايرين فيه كاع المهن. هادوك المهن كيحطوا معاهم واحد لو كود كيتكون من 4 ديال الارقام، وهذاك لو كود هو اللي كيخليك تعرف واش المهنه ديالك اش من كاتيجوري، واش مقبوله زعما في الدخول السريع ولا ما مقبولاش في الدخول السريع. غادي نحط لكم لو سيت، غنحط لكم زعما لو سيت ولا باج اكزاكت باش تقدر تشوف شنو هو لو كود ديال لا كاتيجوري ديال الخدمه ديالك واش من كاتيجوري. فهمتي؟ لان الا الواحد مثلا عنده اكسبيريونس في كاتيجوري سي وحنا اصلا عارفين بلي لا كاتيجوري سي ما مقبولاش حيت سي با كونسيديري كوم ان ترافاي كاليفي، والواحد بلا ما يصدع راسو مع اونتري اكسبريس داكور يمشي ديريكتومون يدير شي بروسيدور وحده اخرى، ما يضيعش الوقت في اونتري اكسبريس، لان صافي هذيك لا كاتيجوري او هذيك ليكسبيريونس بروفيسيونيل ديالو صافي راه سي ان فاكتور اليميناتوار. دونك بلا ما يصدع راسو يمشي يقلب يدير معادله الشواهد ولا يمشي يدوز امتحان ديال اللغه ولا صافي. فهمتي؟ اما الا الواحد ديجا عارف باللي الخدمه ديالو راه هي من واحد لا كاتيجوري A 0 ولا A ولا B، دونك ديك الساعه يقدر يكمل لا بروسيدور. كما قلت لكم غنخلي لكم لو سيت باش تعرفوا les catégories. En tout cas, tout ce qui est maintenant comptable, tout ce qui est audit, ça m'a la comptabilité, l'audit, même tout ce qui est finance, هادو مطلوبين وزعما مقبولين في لونطري اكسبريس. après il y a d'autres زعما métiers اللي تاهم مطلوبين، راه كاين بزاف. دونك اول حاجه انا كنصحكم بها هي تحاولوا تعرفوا لا كاتيجوري ديال الخدمه ديالكم. داكوغ. ensuite كيجي لو ديبلوم. لو ديبلوم حتى هو مهم، ولكن سي با ان فاكتور اليميناتوار. الدبلوم كيعطيك النقاط ولكن ما كي اليمينيكش. فهمتي؟ يعني الا ما كانش عندك ان ديبلوم مثلا اون فادير ماستر وعندك غير لا ليسانس ما غادي تاليميناش، غادي يعطيك النقاط ولكن لا ليسانس غتعطيك النقاط مي ما غتعطيكش بحال ماستر. لو بروبليم مع لو ديبلوم عاود سي كو خصو يكون من ان اورغانيزم reconnu par l'état. هذا هو المشكل. يعني كاينين الناس اللي عندهم دي ماستر من دي زيكول مثلا في المغرب، دي زيكول بريفي، وفاش كيديروا المعادله ديال الشهاده او لا ليكيفالونس كيعطيوهم باللي مثلا سي que l'institution n'est pas reconnue. Et malheureusement si l'institution n'est pas reconnue, donc le diplôme ça n'est pas reconnu. Donc عاود هنا le diplôme كيطرح مشكل. دونك هنا يقدر هنا في هذه الحاله هذه كيولي عاوتاني ان فاكتور اليميناتوار، لان لو ديبلوم حيت لو ديبلوم ما معاونكش. عاود غادي نعطيكم لو لين زعما اكزاكت باش تشوفوا لو ديبلوم ديالكم شنو المعادله ديالو. مي جينيرالمون سي سي ان ديبلوم مثلا سي ان ماستر من اون ايكول بوبليك، يعني ان باك بلس 5 من ايكول اون فادير دو كوميرس بوبليك في المغرب، فاليكيفالونس ديالها هي ماستر. دونك سكي زعما اون بون شوز حيت كي عندك ماستر في المغرب دونك
تيحسبوه بحال عندك ماستر في كندا ودونك تعطيك النقاط ديال ماستر. Ensuite, il y a un facteur aussi qui est très important, c'est le facteur âge. وهاد لاج il est pas éliminatoire. يعني عندك 40 عام عندك 45 عام tu peux faire la demande. ولكن il faut savoir هاد الحاجة هو أن à partir de 30 ans كيبداو يتنقصوا النقاط. يعني إلا كانت عندك 29 لتحت ماشي مشكل. يعني بحال انت ضامن. بلاتي نوريكم واحد الدفترة بنت ليا خرجت على الموضوع جالسة تشمش. كاينين بزاف وما كيبانوش مزيان. عرفتش كتبان لكم هادي ولا لا؟ المهم جايه بين قوسين. كملي لينا حنا اش غنديروا بالضفادع. المهم معليش داك المثل اللي كيقول لك حجه وزياره منها نوريكم شويه الطبيعه ومنها نشرح لكم لا بروسيدور. كنت كنقول باللي لاج ماشي اليميناتوار، زعما ماشي فاكتور اللي غادي يخسر لك لا دوموند ديالك ولا يحيد لك لا دوموند ديالك، لان غير النقاط كيتنقصوا مع لاج. جو بونس كيتنقصوا 5 بوين كل عام، كيتنقص 5 بوين ا بارتير دو 30 ans. يعني قد ما كنتي صغر قد ما كيعطيوك نقاط مزيانين، قد ما كيعطيك نقاط مزيان. ولكن لاج داكور سي امبورطون، زعما الواحد يكون نقولوا ما بين 30 و 35 ans سي بيان. ولكن الا حنا غنجيو واحد العنصر مهم عاوتاني هو اللغه. الا كانت عندك اللغه مزيانه وسورتو الا كانت عندك الفرنسي والانجلي وكنتي جايب فيهم واحد لا نوت مزيانه، فراه ديك الساعه لاج ما كتبقى عنده، ماشي ما كتبقاش عنده شي اهميه، ولكن tellement les langues sont beaucoup plus importantes que واخا تكون كبير on va dire في 40 ans، ماشي كبير ولكن زعما ان âge plus avancé. الا كانوا عندك لي لونغ مزيانين كيغطيو على هذاك لاج، كيرفعوا كيهزوا لك لا نوت. لان وبغيت زعما انسيستي على هذا لو بوين ديال اللغه حيت فريمون سي تري امبورطون. يعني الا كانوا هذوك الشروط الاخرين كاملين زعما ils sont respectés، الا كانوا الشروط ديال l'expérience professionnelle لو ديبلوم زعما ريسبكتي، من بعد كتجي اللغه كتلعب واحد الدور كبير، سورتو لو فرونسي، لان بيان سور كندا كتقلب على الناس فرانكوفون من غير كيبيك. انا هاد لونطري اكسبريس راه ماشي كيبيك، راه بور لي زوتر بروفانس، وكيقلبوا على دي جون ولا دي بيرسون فرانكوفون. هادوك لي بيرسون فرانكوفون كيتعطى لهم النقاط كثر. aussi ces personnes sont des francophones en plus de ça anglophones، يعني عندهم ils sont bilingues، يعني كيدويو بالفرنسي او بالانجلي. لو بروفيل ديالهم كيولي اولا لا نوت ديالهم في لو باسان ديال لونطري اكسبريس كتطلع بواحد الدرجه خياليه. دايوغ راه غادي نخلي لكم واحد لو لين ديال واحد لوتي ولا واحد الطريقه باش كدير سيمولاسيون. مثلا كتحسب بلي عندك ماستر ديغري اولا عندك ماستر، ولا مثلا كتحسب بلي عندك غير ليسانس وكتكون مثلا باقي ما دوزتيش الامتحان ديال اللغه، وكتبدا تاتوني كتقول مثلا نقدر انا نجيب هاد النقطه في الامتحان، اولا نقدر نجيب هاد النقطه. الا جبت هاد النقطه كتحط لي سيناريو، فهمتي؟ انا هادشي اللي كنت كندير. دابا نصيفط لكم هذاك لوتي هذاك قبل ما دوزت كاع اصلا زعما لا امتحان ديال اللغه ولا ما درت ليكيفالونس، كان تاتوني بهذاك لوتي. كنبقى وحطيت كاع لي سيناريو، كنحط سيناريو الاول، السيناريو الثاني، السيناريو الاول انا ها شحال جبت زعما كنحط مثلا لو مينيموم. كندير راسي بلي بحال يعني لو فرونسي ديالي يلاه جوست غندير لو مينيموم، ومن بعد كندير عاوتاني سهل لونجلي بحال غنجيب فيه لو مينيموم، وكنشوف شحال غادي تعطوني ديال النقاط، وكنقارنو
مع النقاط اللي اولا النقطه اللي كان كيهزوا بها الناس من الباسا، وكنشوف راسي فين عندي المشكل. وانا كان عندي زعما المشكل هو ماشي عندي المشكل، ولكن كان عندي لو تشالنج هو اللغه. كنت عارفه بلي الا مشيت حتى جبت مزيان في اللغه صافي لو بروفيل ديالي مزيان دايز وانا عينيا مغمضين. دونك داكشي علاش الامتحان ديال اللغه كساسوا بالفرنسي ولا بالانجلي مهم بزاف، وخص ضروري الا كان الواحد زعما باغي يدير ليميغراسيون خص ضروري يكون موجد ليه. فهمتي يعني ماشي تقول راه انا صافي كنهضر بالفرنسي و كنعرف الفرنسي صافي راه دونك ماشي مشكل، حيت هذاك ليكزامان ديال اللغه ماشي يسوفي با انك تكون كتعرف تهضر بالفرنسي وتجي تقول زعما اون كونفرساسيون. لا راه حيت فيه كيديروا لك الامتحان في كتابي، في الشفوي، في زعما في السمعي، ما عرفتش نقول، ولكن راه سمعي. فهمتي يعني كتديروا لك وفي كاين حاجه اخرى عاود، كاين 3 ولا نسيت شي وحده. دونك كتابي، الشفوي، السمعي، ورياس لا صافي دونك كاينين 3. نو واي فوالا كتابي يعني كيعطوك دار ليا انا عارفه كاينين 4 ولكن مشاو ليا. دونك كاين واحد كي لا كومبريون بحال لا كومبريونسيون كيعطوك ان تكست دي تكست وداكشي وكتبقى تقرا وكتجاوب على الاسئله. ومن بعد كاين واحد كتابي اللي كيعطيك شي موضوع كتكتب فيه. وعاد من بعد كاين اللي كتسمع فهمتي وكتجاوب على الاسئله عاود. وعاد كاين الشفوي دونك فوالا سي 4 فيه 4 ديال الا بغيتي نقولوا ديال لي روبريك. دونك هادوك خص فريمون تكون موجد ليهم، لان عنده واحد طريقه خاصه باش كيتوجد وطريقه خاصه باش كيتخدم وطريقه خاصه باش كيدوز. يعني تقدر تكون واعر في الفرنسي، لان راه ديرنييرمون داير كان واحد لو فرونسي سقط في الامتحان، ان فرونسي زعما لوريجين ديالو من فرنسا، هو فرنساوي وسقط في الامتحان ديال اللغه. وكان شفت لي جورنال الاخبار كيدويو عليه زعما حيت جات في شكل كيفاش انا فرنساوي نسقط في الامتحان ديال اللغه. مي راه سي بوسيبل، لان راه ماشي خصك تكون هي كتعرف الفرنسي، خصك تكون اكاديميك في داك الفرنسي ديالك، تعرف بعدا كيفاش تخدموا في هذاك الامتحان. داكشي علاش داك الامتحان تيخص توجد ليه. اي لا ميم شوز بور لونجلي. دونك لونجلي حتى هو الى زعما ماشي ضروري، لونجلي ماشي ضروري، ماشي خصك يكونوا عندك اللغات بجوج. الا عندك الفرنسي مزيان راه بارك عليك، الا عندك لونجلي مثلا مزيان حتى هو راه بارك عليك. ولكن الا عندك بجوج كيطلعوا لك النقاط. فهمتي يعني الا كان عندك الفرنسي هو الواعر دونك تختاروا هو لا بروميير لونغ، ومن بعد كتختار لونجلي دوزيام لونغ واخا يزيدك غير شويه ديال النقاط. فهمتي ما مهم يعطيك شي شويه ديال النقاط ويطلع لك البروفيل ديالك في لو باسان. من بعد كاين لو كريتير الاخر ديال الفلوس. وبالنسبه للفلوس راه هذوك زعما يا اما عندك يا اما ما عندكش، او لا الا عندك سي بيان دونك يسوفي دو زعما تعطيهم. المهم من بعد زعما انت في الاول توت فاسون فاش الواحد كيكري لو بروفيل ديالو راه كيكري لو بروفيل وكيقول ها انا شحال عندي ديال الفلوس، ها انا ها لو ديبلوم ديالي اشنو ليكيفالونس ديالو كيكون دار ليكيفالونس، ها اللغه شحال جبت فيها، وها ليكسبيريونس بروفيسيونيل ديالي شنو هي. تا كتحط تكري البروفيل ديالك وكيعطيوك زعما لا نوت. ومن بعد ديك لا نوت ديالك كتكون كونسيديري طالعه وكيصيفطوا لك ان ميل ان ايميل باش يقولوا لك تقدر tu peux زعما tu peux soumettre l'application ديالك. عاد ديك الساعات يقولوا لك عطينا دابا ارى لينا الوراق كيفاش ارى لينا الدليل باللي هادشي اللي كتقول نتايا راه صحيح. دونك
الفلوس كيكونوا مثلا كتكري البروفيل ديالك كتقول لهم راه عندي هي كانت شي 12000 لي كيلك دولار شي تقريبا ليكيفالون ديال شي 10 مليون مغربيه عاد باش كتقول لهم راه المهم فاش كتحط نتايا كتقول بلي راه عندك الفلوس ومن بعد كيقول لك عطينا لاتيستاسيون بانكير اي هذاك الفلوس كيف ما قلت لك يا اما عندك يا اما ما عندكش الا ما عندكش راه كتسلف من عند شي واحد باش كيحطهم لك في لو كونت وبما انهم هما كيطلبوا لي طالعه في العقبه سمحوا لي بديت كنت كومونس اتر سوفلي واحد شويه هادوك الفلوس كل واحد وكيفاش كيدير الصراحه كاين اللي كيكون عنده دونك ماشي مشكل وكاين اللي كياخذ كيتسلفهم وكيحطهم في الكونت ديالو ولا كياخذ اولا كياخذ اون اتيستاسيون كيدير هو شي واحد من العائله ديالو كيدير اون اتيستاسيون دو دون ديال ان شي واحد من العائله مثلا الاب الاخ اي واحد باللي غيدير لك زعما ان دون يعني كيعطيك هذوك هبه كيعطيك هذوك الفلوس لان هما راه ماشي مكلخين زعما راه غيشوفوا فلوس دان سول كو واحد لو كونت ما فيهش فلوس ودو جور لوندومان تزادت واحد 10 المليون دونك هما يفون سي دير سي با نورمال دونك هذا ماشي فلوسو ايوا هذا ماشي فلوسو يعني ما عندوش فلوس يعني الا عطينا حنايا الفيزا غيمشي لكندا ما عندوش لي فون لان شنو هو لوبجيكتيف من هذوك لي فون اللي هذيك 10 المليون هو ان باش الواحد يقدر يعيش في الاول فاش يجي من غير ما يطلب لا اعانه ديال الدوله لا حتى شي حاجه يعني يقدر يعيش بفلوسه هو لانه ما يمكنش انت تجي كسوا بوحدك ولا مع العائله ديالك دايوغ انا هاد 12000 اللي قلت 10 المليون راه pour une seule personne ماشي pour une famille c'est plus حتى هي دابا نحط لكم لو لين حيت ما عقلتش على لو مونطون اكزاكت مي ان توكا pour une famille على حساب واش une famille de 2 personnes ou là une famille de 3 personnes, une famille de 4 personnes. Donc tout dépend. Voilà, donc غنحط لكم حتى هي كوم جو ديزي غنحط لكم لو لين باش تشوفوا شحال ديال الفلوس. و هذا الشيء هو هذا ما كان زعما هادو هما الشروط عاود بالتفصيل ولكن كنظن واخا هكاك دابا انا بنت لي لا فيديو دايره فيها شي 20 دقيقه واخا هكاك جو سي كو سي با سوفيزون سا سرا با سوفيزون باش نشرح لا بروسيدور كامله. انا كنفكر وقولوا لي واش هاد زعما سكو جو في بروبوزي فوز انتريس انني ندير فيديو على كل حاجه على كل كريتير مثلا ندير فيديو على لو ديبلوم فهمتي وكيفاش لو ديبلوم تعاملوا معاه ولا كيفاش هذاك لو ديبلوم تدير ليكيفالونس او المعادله ومن بعد ندير فيديو اخرى بوحدها على ليكسبيريونس بروفيسيونيل سي سا فوز انتريس نقدر ندير هذا الشيء دونك غير قولوا لي وانا نصايب زعما ندير لكم لا فيديو باسكو سينو كيف ما شفتوا دابا كل حاجه كل مثلا غير دبلوم تحت منه عاود بزاف ديال واحد كبيره واحد صغيره اثنين صغيره ثلاثه صغيره يعني كاينين بزاف ديال لي سو روبريك دونك فريمون كل حاجه واقيلا نشرحها بوحديتها دونك قولوا لي اسكو vous pensez de ça et si ça vous intéresse انا bien sûr ندير لي فيديو رانا ما خسره والو زعما je partagerai l'information avec vous avec plaisir. Voilà donc je pense طولت في هاد لا فيديو شويه دونك جو بونس نحبس حسن باش ما نطلعش لكم في راسكم. خليو لي لي كومونتير ديالكم خليو لي لي كيسيون ديالكم واشنو بغيتو تعرفوا اكزاكتومون وانا نخليكم هاد الساعه باش نتشمش واحد شويه الجو زوين اليوم دونك نوريكم شويه الطبيعه واحد اللي دير شويه ديال الرياضه دونك فوالا جو ليس وكنقول لكم بون جورني الا كنتو يلاه فقتو
ولا بون نوي الا كنتو غادي نتنعسوا. بون ابيتي الا كنتو غتاكلوا. المهم اي حاجه بصحه وراحه، و على بروشين فيديو ان شاء الله. سلامه.